Bonjour les élèves, j'espère que vous allez bien. Inch'Allah, في هذه la vidéo هذه on va traiter واحد l'exercice اللي كيتعتبر un extrait من واحد devoir de l'Olympiade pour les troncs communs. Alors l'exercice في l'énoncé ديالو كيف ما كنشوفوا soit x, y, z, trois nombres réels strictement positifs tels que 1 sur x plus 1 sur y plus 1 sur z est égal à racine 2 et 1 sur x fois y plus 1 sur yz plus 1 sur zx égale à 2. Alors, il y a une seule question à l'exercice. Calculer la valeur du nombre x plus y plus z divisé sur xy plus yz plus zx. Alors, l'objectif de l'exercice est de faire la correction et en même temps, نحاولوا نفكروا كيفاش تقدر تطيح علينا ليدي ديال لا ريزوليسيون ديال هاد النوع ديال التمارين سورتو ان هاد سو جون ديكزيرسيس في الغالب ما كيكونوش ساهلين il demande بشويه ديال لا كونسونطراسيون اي دو ريفليكسيون. الوغ اول حاجه غادي نبازيو عليها هي المعطيات. كنقولوا شحال من معطى عندي في هاد لي ليكزيرسيس، اون مارك بانه عندي جوج ديال العلاقات. عندي العلاقه الاولى اللي هي هذه اللي فيها واحد ليكاليتي كتساوي راسين 2، وعندي واحد العلاقه الثانيه اللي كتساوي 2. et après طالب لينا باش نخرجوا ان troisième relation اللي كتبان هنا اون با. دونك ليدي اللي غادي تكون عندي هو ابارتيغ من هاد جوج ديال لي ريلاسيون كيفاش نقدر نخرج هاد لا troisième relation، ولا بتعبير اخر شنو هو لو كومان اولا المشترك ما بين هاد الريلاسيون بجوج وهاد لا troisième اللي كاينه هنا. الوغ تو دابور افون دو كومونسي باش نحطوا دي مقترحات اللي كاينين، نحاولوا نكتبوا بعدا المعطيات اللي عندنا ولا العلاقات هادو اللي كاينين. الوغ شنو عندنا 1 sur x plus 1 sur y plus 1 sur z égale à racine 2. وعندي la deuxième relation, la deuxième équation, il y a 1 sur xy plus 1 sur yz plus 1 sur zx égale à 2. ومطلوب مني نخرج هاد لا troisième، هاد العلاقة هادي نخرج ليغاليتي ديالها زعما شحال كتساوي. دونك هنا شنو كنلاحظ في ديك لا كيسيون اللي مطلوبه مني؟ كنلاحظ بانه لو دينوميناتور ديالها شنو فيها اكس y زائد y z زائد z x. الوغ كو بالنسبه لهاد المعطيات اصلا المقام عندي ماشي موحد. دونك شنو غادي نحاول ندير؟ دون ان بروميير طون غادي نحاول نوحد المقام ديال كل علاقه باش تكون بحالها موحده بحال اللي مطلوبه مني، وديك الساعه نحاول نخرج من المقام ديال كل وحده نخرج منها هاد العلاقه هذه. دونك اول خطوه غادي نحاول نوحد المقام. الوغ شنو هو المقام الموحد ديال هاد العلاقه؟ دونك المقام الموحد غادي يكون هو x فوا y فوا z. دونك عندي 1 sur x، دونك غادي نضرب المقام ديال x هنايا غادي نضربو في y z وغادي نضرب حتى البسط في y z. دونك غادي يكون عندي هنا y z وغادي يكون عندي هنا x فوا y فوا z بلس هنا عندي 1 sur y. دونك خص نضرب لو نوميراتور نضربو في xz، غادي يكون عندي هنا xz، و لو دينوميناتور خص نضربو حتى هو في xz. دونك غادي يكون عندي xyz. ولا ميم شوز بالنسبه للاخرى غادي يكون عندي هنايا xy divisé sur z fois xy. donc xyz اللي غادي تعطيني bien sûr égal à racine 2. et la deuxième relation اللي بغيت نوحد المقام شنو غادي ندير؟ غادي نضرب هاد المقام هذا غادي نضربو في داك الفاريابل اللي ناقصو. عندي هنا xy دونك خاصني z. دونك هنا غادي يكون عندي z divisé sur x yz بلس شنو هو الفاريابل كي مونك في هاد العلاقه؟ كاين عندي
YZ, donc خص نضرب في X plus X divisé sur XYZ plus هنايا la variable qui manque on voit Y divisé sur XYZ égale à 2. Donc par la suite شنو غادي ندير؟ غادي نوحد المقام ديالي يعني بهاد العدد الموحد بيناتهم اللي هو YZ. دونك غادي يكون عندي هنايا YZ plus XZ plus XY est égal à racine 2. هنايا إلا وحدت المقام ديالي غادي يكون عندي XYZ كمقام موحد، وهنا غادي يكون عندي Z plus X plus Y égal à 2. دونك هنا بعد ما وحدت المقام يعني في هاد المعطى في هاد لا غولاسيون هادي الاولى وفي لا غولاسيون الثانيه كنلاحظ بانه يعني دابا ملي توحد المقام توحد بحال العلاقه اللي معطيه ليا في لا كيستيون ديالي، ولكن كيسكي مونك اون غومارك بان عندي هنا اكس y في لو دينوميناتور ديال هاد لا غولاسيون عندي اكس y بلس y z بلس زد اكس. سي هو الحاجه نيت اللي عندي هنايا في هاد لا غولاسيون هادي في البسط ديالها اكس زد بلس اكس y z بلس x z بلس x y، وعندي هنايا في البسط عندي x بلس y بلس z، وهي الحاجه اللي عندي في البسط ديال العلاقه الثانيه. يعني غادي نحاول نجمع هاد البسط هذا نربطو هو المقام، والبسط ديال العلاقه الثانيه نخليه في بلاصتو، يعني باش نقدر نحصل على تقريبا نفس لا فورم اللي عندي في لا كيسيون اللي مطلوبه مني. و جو في اسايي دو سو ديباراسي من هذا لو تيرم اللي هو اكس y زد اللي كيتعاود عندي في هذه العلاقه ويتعاود عندي في العلاقه الثانيه، يعني غادي نحاول نختزل به. الوغ شنو غادي ندير؟ غادي نضرب هنايا في المقلوب، غادي ندير المقلوب باش يولي عندي هذا لو تيرم هذا يولي عندي في المقام. دونك الا ضربت في المقلوب غادي يولي عندي اكس y z ديفيزي على y z بلس x z بلس xy est égal ماشي racine de 2 mais 1 sur racine de 2. علاش؟ باش نحصل على هذا لو تيرم هذا اللي عندي في المقام يكون حتى هنايا في المقام. وبالنسبه للعلاقه الثانيه جو في غاردي لا ميم ايكواسيون، لانه محتاج هاد x زائد y زائد z تبقى عندي في المقام divisé sur x y z est égal à 2. et finalement يعني شنو غادي ندير باش نحصل على هاد العلاقه هذه؟ غادي نشد هاد ليكواسيون الاولى وغادي نضربها في ليكواسيون الثانيه. علاش؟ باش يولي عندي x بلس y بلس z ديفيزي هذا لو تيرم هذا يولي ديفيزي على هاد لو تيرم، وهذا غادي نختزل به هاد x y z غادي نختزلو مع هاد x y z. دونك شنو غادي ندير هنايا؟ دو 1 on a 1 fois 2 égale on a 1 fois 2 égale إلا سميت هذه غادي نسميها 1 العلاقة الأولى نسميها 1 وهاد العلاقة الثانية نسميها 2. دونك شنو غادي تعطيني؟ غادي تعطيني x y z divisé sur xy plus yz plus zx fois x plus y plus z divisé sur xyz est égal، يعني الا ضربت هاد الترم الاولين ديال كل علاقه، الترم الاول ديال العلاقه الاولى في الترم الثاني ديال العلاقه الثانيه، وغادي يولي عندي 1 sur racine 2 1 sur
racine 2 égale 1 sur racine 2 fois 2. يعني هنا شنو درت باش نقدر نفهم نستوعب مزيان هادشي اللي درت. شديت هاد لو تيرم هذا الاولاني، هاد لو تيرم ضربته في هاد لو تيرم اللي غادي يعطي ليا 1 sur racine 2 حتى هو مضروب في 1 مضروب في 2. دونك فينالمون شنو غادي نتحصل عليه؟ غادي نصدق مختزل ب اكس y زد مع اكس y زد، وغادي يبقى ليا يعني العلاقه كيف ما هي مطلوبه مني في لا كيسيون. دونك x plus y plus z divisé sur xy plus yz plus zx égale à 1 2 sur racine 2 اللي كتساوي 2 sur racine 2 غادي نختزلو ب racine 2 غادي تخرج ليا فيهم هي racine 2. et comme ça كنكونو جاوبنا على هاد ليكزيرسيس ونسطرو على هاد الريزولطاتيف. فوالا ونتلاقاو في ليكزيرسيس الثاني في لا بروشين فيديو. au revoir.